السلام عليكم أصدقائي الطلبة، كي دايرين بخير؟ من بعد مسالينا les conséquences de l'acceptation de la lettre de change. ندوزو دابا لا سيكسيون 3 اللي غادي ندويو فيها على les garanties de paiement de la lettre de change. Pour une efficacité nécessaire au paiement du titre، باش تكون واحد الفعالية في الخلاص ديال هاد لو تيتر اللي هو لا lettre de change، le législateur prévoit des mesures de garantie qui font tout l'intérêt de la lettre de change. المشرع دار بزاف ديال الإجراءات ديال الضمان ديال بأنه حامل هاد لا lettre de change يتخلص. Il s'agit du principe du transfert de la propriété de la provision. البرانسيب الأول هو انتقال الملكية ديال لا بروفيزيون. لا بروفيزيون كنا شفناها قبل، هي هاديك لا سوم دارجون اللي كتكون انكوربوري في لو تيتر. دو لا سوليداريتي et de l'aval auquel il faut ajouter le principe de l'inopposabilité des exceptions étudiées avant. نبداو بالبرانسيب الأول، les garanties de paiement de la lettre de change. Le transfert de la propriété de la provision. La propriété de la provision, milkiye de la provision, est transmise de droit aux porteurs successifs de la lettre de change. Dès l'article 166 alinéa 4 لأن هذيك الملكية ديال ديك البروفيزيون كتنتقل من حامل لحامل آخر اللي كيتبعو. سي لو فامو برانسيب، راه هو المبدأ الشهير ديال لا بروبريتي دو لا بروفيزيون qui constitue une garantie solide de paiement. اللي هاد البروبريتي دو لا بروفيزيون كتمثل واحد الضمانة اللي هي صلبة، يعني متيقن منها بأنه داك الشخص الحامل لهاديك التيتر غادي يتخلص. Il résulte en effet de ce principe qu'une fois la lettre émise، وكينتج على هاد ليفي هذا ديال لا بروبريتي دو لا بروفيزيون بأنه الوقيته اللي كتصاوب هاد لا lettre de change، لو تيري مسحوب عليه كي اون لا كونيسونس بار لاكسبتاسيون، اللي عارف بأن هاد لو تيتر تصاوب و اكسبتا قبل، ne peut plus valablement payer le tireur. من بعد ما يقدرش يخلص لو تيرور بينو sans créancier. Sinon, il sera tenu à l'échéance de payer une seconde fois le porteur. يعني لقيت لو تيري كي اكسبتي هذيك لا lettre de change ما كيخصوش يخلص هذاك لو تيرور، يخلصو إلا كان داك لو تيرور هو نيت البينيفيسيير، ولكن حتى لاشيونس. ولكن إلا مثلا خلص هذاك لو تيرور وهذاك لو تيرور عطا داك لا lettre de change لواحد الشخص آخر، غادي يولي مخلص لو تيرور في داك المونطون بلوس هذاك الشخص الآخر اللي هو propriétaire ديال داك لو تيتر، يعني propriétaire de la provision incorporée dans le titre. En outre, en vertu de ce principe, par exemple, بموجب هذا المبدأ هذا، le décès ou l'incapacité du tireur، الموت ولا عدم القدرة ديال هذاك لو تيرور اللي صاوب هاد لا lettre de change المرة الأولى après l'émission sans influence. الموت ولا عدم القدرة ديال داك لو تيرور من بعد ما صاوب هاديك لا lettre de change ما كيبقى عنده حتى شي تأثير على حق لو دروا du porteur sur la propriété de la provision، الحق ديال هذاك الشخص الحامل لهذاك لو تيتر في الملكية ديال داك الفلوس اللي كاين في داك لو تيتر. كاين هذه أول غارونتي بالنسبة لو بايمون ديال لا lettre de change. La deuxième garantie هي la solidarité. C'est un principe général du droit commercial qui s'applique à la garantie de paiement de la lettre de change.
هذا واحد المبدأ اللي هو عام في القانون التجاري اللي كيطبق على الضمانة ديال الأداء ديال لا ليتر دو شونج اللي كاين بيها. Tous ces clients tirés, acceptés, endossés ou avalisés une lettre de change, c'est-à-dire que tous les signataires sont solidairement tenus de son paiement envers le dernier porteur. كاع هادوك الناس لو تيرور اللي صاوبها النهار الأول، لو تيري اللي اكسبتا، والبينيفيسيير اللي اندوسا، والافاليزور الافاليزي اللي دار اللي ضمن بانه داك لو تيتر غادي يتخلص، كلهم كيكونوا مسؤولين على الخلاص ديال هذيك لو تيتر اتجاه اخر واحد كان حامل لهذاك لو تيتر. علاش؟ حيت هاد لو تيتر راه قلنا بانه كيسيركولي بار اندوسمون، يعني واحد كي اندوسي لواحد، واحد كي اندوسي لواحد. يقدر انت عطيتيه لواحد لا سوسيتي اكس، نهار اخر تلقى واحد لا سوسيتي ايكغيك اللي كاينه مثلا في واحد المدينه اخرى بعيده عليك هي اللي غتخلص داك لو تيتر، حيت انت عطيتيه الفورنيسور ديالك، الفورنيسور عطاه الفورنيسور ديالو، الفورنيسور ديالو ديال الاخر عاوتاني عطاه الفورنيسور ديالو، بقات غادا بحال هكا حتى في الاخر كتبقى في يد واحد وكيقرب لاشيونس ديالها هو اللي كيمشي كيتخلص فيها. ملي كيمشي يتخلص وما كيتخلصش فيها، كاع هادوك الناس اللي قبل كيقدر يتابعهم كلهم سويفون سو برينسيپ ليغال. وتابعا لهذا المبدأ القانوني peut réclamer à l'un ou plusieurs d'entre eux son montant total. يقدر يتابع أي واحد فيهم ولا بزاف على المونطون ديال هذيك لا ليتر دو شونج. Le signataire poursuivi ne peut opposer au porteur les exceptions fondées. Les signataires poursuivis ne peut opposer au porteur les exceptions fondées sur ses rapports avec le tireur ou avec les porteurs antérieurs. هاد الشخص اللي وقع وتمت المتابعة ديالو ما يقدرش يرفض الحامل ديال هذاك لو تيتر، يقول ليه بأن مثلا les exceptions fondées sur ses rapports avec le tireur، بأنني أنا مثلا راه تعاملت مع لو تيرور ما تعاملتش معاك أنت، و avec les porteurs antérieurs ولا مع الناس اللي كانوا شادينها قبل منه وعطاوها ليه، بأن أنا كنعرف هادوك الناس ما كنعرفكش أنت لا. Mais il peut lui opposer ces exceptions personnelles ou celles qui résultent de droit communautaire، ولكن يقدر يرفض ما يخلصوش إلا كانوا des exceptions استثناءات شخصية ولا استثناءات اللي كتنتج على القانون. Les exceptions relatives à l'irrégularité du titre, défaut d'une mention prescrite à peine de nullité du titre. إلا مثلا شاف هداك لو تيتر هادوك لي مونسيون اوبليغاتوار اللي كنا دوينا عليهم ما كايناش شي وحده في هادوك لي مونسيون، يقدر يقول لي انا ما نخلصكش ومن حقه. ولا لانكاباسيتي ديال شي واحد مسيني في هداك لو تيتر حتى هو من حقه ما يخلصوش. سو ميم دروا اللي هو لا سوليداريتي التضامن ديال دوك كاع الموقعين في هداك لو تيتر ابارتيندرا ا سولوي كي ا رومبورسي لا لاتر دو شونج. مثلا واحد البورتور الاخر بغا يتخلص ما بغاش يخلصو داك لو تيري، مشى اتاكا واحد بارمي داك لي سينياتير، داك لي سينياتير خلصو، هذاك لو سينياتير حتى هو عنده الحق يتابع كاع هادوك لي سينياتير الاخرين اللي قبل منه، وغتبقى غادا بحال هكا توصل عند لو تيري. ثالث ضمانة هو لافال. شنو هو لافال؟ لو دونور دافال، كنقولو ليه افاليزور او افاليست، اي سولوي كي سو بورت كوسيون دو لا كريونس. هاد دونور دافال راه هو الشخص اللي كيضمن بأن هاديك الفلوس غادي يتخلصوا. الضامن بحال قلنا الضامن هو الله.
il garantit personnellement le paiement de tout ou partie de la lettre de change. كيكون كيضمن شخصيا الخلاص ديال واحد لا بارتي ولا هذيك الفلوس كلها اللي كاينه في ديك لا lettre de change. Il peut être un tiers ou même un destinataire de la dette. يقدر يكون شي واحد ما داخلش في هذيك لا سينياتير ديال لا ديت، ما دخلش هو في ديك السيركوي، ولا يقدر يكون شي واحد في لا سينياتير، شي واحد في لا سينياتير كيدير هيا نشوفوها من بعد. لافال اي دوني سور لا ليتر افيك لا مونسيون بور بون بور افال اي لا سينياتور. الا شي واحد في لا سينياتير دار بون بور افال ودار لا سينياتور، يعني هو راه كيضمن بان داك الشيء اللي كاين في ديك لا تريد الا ما بغاش يخلصوا لو تيري راه هو غادي يخلص هذاك الشيء ومن بعد هو غادي يتابع لو تيري. Il peut être donné aussi sur une allonge ou par un acte séparé. تقدر هاد الضمانة هادي حتى هي تعطى ماشي في لو تيتر ديال لا ليتر دو شونج تكتب بون بور افال، تقدر دير واحد دوكيومون اخر سيباري على هاد لا ليتر دو شونج وتكتب فيه بانك نتا راه كدير بون بور افال لهاد لا ليتر دو شونج، يا اما في المونطون كله يا اما في واحد لابارتي. L'avaliseur est la caution solidaire du signataire en faveur duquel il s'est engagé. L'avaliseur هذاك الشخص اللي كيضمن كيكون هو الضمانة الشخصية ديال هذاك اللي سينا في هذاك اللي سينا ليه. اش كتعني؟ دابا لافاليزور كيقدر مثلا كاين واحد لونسومبل ديال لي سينياتير وصلت مثلا عند اكس، كيكتب بون بور افال بالنسبه لا سوسيتي فلان فلانيه، شتي انا هاد لا سوسيتي الا ما خلصاتكش انا نخلصك. هو كيكون ضمانه شخصيه بالنسبه لهذاك لا بيرسون auquel il s'est engagé, l'avalisé. Il doit préciser pour quel signataire il s'engage. خاصو يبين لأي شخص هو تونجاجا ولا لأي شركة كيضمنها. إلا ما دارهاش à défaut il est réputé donné au tireur. إلا ما دارش بأنني أنا كنضمن لا سوسيتي الفلانية كيتسمى بأنه داير ديك الضمانة بالنسبة لو تيرور، هذاك الشخص الأول اللي صاوب ديك لا ليتر دو شونج وصيفطها لو تيري. يعني لو تيرور إلا ما تخلصش يقدر يمشي عند هاد لافاليست ولا لافاليزور ويطالبو يخلصو في هذاك المونطو. سي لا باي بور لافاليزي ديفايون إلى أن دروا هاد لافاليست اللي هو الضامن. سي لا باي بور لافاليزي ديفايون إلا خلص الفائدة ديال هذاك المضمون اللي هو ضمنو اللي ما عندوش الفلوس، إلا خلص عليه حيت هو النهار الأول قال لهم أنا غادي نضمن فلان، إلا نيت وقع داكشي وجاو عندو قالوا ليه نتا قلتي لنا غتضمن فلان، احنا دابا وقفنا على داكشي راه خلصنا، كيخلصهم. إلا خلص على هذاك لافاليزي ديفايون هو اللي ما عندوش الفلوس وجاو عنده قالوا ليه خصك تخلصنا حيت هذاك ما خلصناش وانت النهار الاول قلتي لينا الا ما خلصناش هذاك انا غادي نخلصكم. الا خلص عليه الى لو دروا دو ريكور نون سولمون كونتر لوي، عنده الحق يتابعو ماشي غير هو بوحدو مي كونتر تو اوتر سينياتير دو لا ليتر en vertu de principe combière de la solidarité. تبع القانون هذا ديال هذا المبدأ ديال لا سوليداريتي. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي 3 بوين، هما شويه فيهم خاص غير تركز باش تشدهم. الا ما فهمتوش شي حاجه كتبوا لي في لي كومونتير غادي نجاوبكم ان شاء الله. راه كاين الجروب حتى هو واتساب ولا لاباج
ايكو ستودنت، كتبوا لي لي ميساج غادي نجاوبكم اي حاجه ما فهمتوهاش. الى عجبكم هذا الشيء اللي كنشرح حاولوا تريكومونديو لاشين اصدقاء ديالكم باش هما يستافدوا، حيت الدروا هذا ما كيكونش بنادم كيقراه، بنادم كيقرا حتى للباك كيكون واخا يكون ايكونومي، هاد الدروا فحال هكا ما كيكونش عنده الوقت فين غادي يقراه. الور هاد لي مو جوريديك وهاد الطريقه ديال التعامل ديال كل حاجه، كيفاش خصك تتعامل معاها، كيفاش خصك دير، شنو هما لي غارونتي، شنو هما لي كونسيكونس ديال لاكسبتاسيون. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لا سيركولاسيون دو لا ليتر دو شونج، كيفاش كدير تسيركولي من عند واحد لواحد، من عند بليزيور بورتور اللي شحال دابا ملي بدينا في هادشي وحنا كندويو بانها كتسيركولي. دابا غادي نشوفوا هذيك لا سيركولاسيون كيفاش كتكون ان شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.